C'est normal ابو سعيد، غيكون النظرة ديال الباب مختلفه. هذاك اللي فيه الورقة ديال لاطي مختلف على هذا اللي هو isoplane، اللي هو كله عمارة من الداخل، ولكن راه فيه ال placage ديال الورقة ديال. هذا الفيديو اللي صيفطتي لي، هذا راه العمارة ديال isoplane غا هو هذا، ما تعطيكش نفس هذاك la finition اللي بحال في التصويره الاخرى. Donc في الشوفه هذا كيعطي شكل والاخر كيعطي شكل. وقبال من هادشي كامل ابو سعيد، وهاد الصداع كامل ومصدعك معايا تتا، اش كنت غادي ندير؟ كنت غنحيد الكادرات وكل شيء، وغادي نمشي ناخد البيبان هذوك ديال تركيا مصوبين ناضين، غنشد ونحطهم. ولكن déjà عندي الصباغه في الدار والجليج ولاصقين هاك الكادرات. السلام عليكم بو سعيد، كي داير؟ كلشي مزيان؟ الصحة بخير؟ هاني الامور؟ عرفتي والله العظيم بو سعيد يلاه لقيتيني كنتفرج واحد الفيديو ديالك، وما حدينا كنشوف في الفيديو ديالك وكنقول تبارك الله انسان، والله العظيم الانسان طيب. زعما انا كنقول لك هذه الكلمة من القلب والله، لانك كنشوف بانك تبارك الله معلم، ماشي معلم بالمعنى انك معلم، ولكن معلم بالنصائح لوحدين اخرين. ما كيهمكش انك الانسان يجي يخدم عندك ولا يصوب عندك ولا تربح معاه الفلوس. انا والله العظيم النصائح ديالك الحمد لله كندير بها كاملين، وكنتصنت وكنلقى بزاف الحوايج كتقولهم على صواب تبارك الله. الله يعطيك الصحة والله يخليك ابو سعيد، هادشي اللي غادي نقول لك. وتبارك الله انا كما قلت لك، انا شي على passion ديالي، انا كنقرا على هادشي العود وكن surtout مع الانترنت ويوتيوب وجوجل، انا كنبحث في شي حاجة اللي غادي تفيدني. والحمد لله بغيت لقيت القناة ديالك، وكانت عندي la passion ديال هادشي ديال النجاره، وكنمشي للبلاد وكنشوف المواكان، وحتى هنا كنشوف المواكان وكنقلب والاسماء ديال العود. وتبارك الله بغي شفت هاد الفيديو ديالك كتهضر فيه على ال contreplaqué ديال ال noyer وال placage وداكشي، و surtout الكلمات با سعيد ما عندي ما نقول، الله يعطيك الصحة. كاين le bois ديال الأوكومي، le marine، كلشي هداك الشيء جبدتيه كلشي كنعرفو، فهمتي؟ و c'est normal لان الناس بزاف ما يقدروش يعرفوا السميات. هنا خاص يشوف العود، وكتقول لي دابا العود طبقه فوق طبقه فوق طبقه فوق طبقه. هذاك الاوكومي قليل اللي غيعرف السميات، حيت بنادم كما قلتي باقي دايخه مع ال contreplaqué وال placage وبزاف الحوايج. انا بعدا ما نكذبش عليك، الله يعطيك الصحة بو سعيد، ديما انا كنقول لك زعما من القلب انسان طيب الله يعمرها دار، وفيما كنسولك ولا شي حاجة شي حوايج كي كتجاوبني. هذه ميزة فيك الحمد لله، ماشي حيت انا عارف راسي نقدر نصدعك ولا شي حاجة، ولكن كناخذ النتيجة في الاخر الحمد لله.